السلام عليكم ورحمة الله. بلاش يا جماعة نحقد على بعض ونتمنى الخير لبعض، ولو أخوك أفضل منك اتمنى له الخير وبلاش تحسده وتحقد عليه، لأنه الحقد مش هيضر أخوك ولا هيفيدك بشيء. ونقول الحمد لله لأن كل واحد بياخد نصيبه في الدنيا. واللي حصل في قصة اليوم إن الحقد والغل والحسد دفع أخين لقتل أخوهم وأسرته بالكامل، يعني قتلوا أخوهم ومراته وأطفاله الاتنين بدون ذنب. وقبل ما نبدأ القصة ما تنسوش تدعوا لإخوانكم لعلها تكون ساعة إجابة. وحابب أعرفكم إني ما بحبش أعرض صور أو فيديوهات لأنها بتكون أغلبها صور وفيديوهات مجانية ملهاش علاقة بالقصص دي، لأن في الحقيقة دي قصص جرائم محدش شاهد القصص دي أو سجلها مباشرة عشان أنشر لها فيديوهات. فأنا بعتمد على مخيلتكم وتصوراتكم لأحداث القصة، وأنا كذلك والله بعتمد على تصوري وخيالي في سرد القصص من النوع ده اللي هي قصص الجرائم. النقطة التانية أنا ما بحبش أسجل موسيقى في الفيديوهات لأنها حرام شرعا ودينا، وانتوا عارفين كده. فليه أشيل ذنبي؟ والذنب ده هو سيئة جارية، يعني مش هتقف عليا ولا على شخص، آلافات بل ممكن توصل لملايين. فطبعا ديت حاجة مش حلوة، يعني إنها تكون سيئة جارية مش حسنة جارية. وأنا كفاية عليا ذنوبي مش ناقص ذنوب تاني. وطبعا أي إنسان يا جماعة مذنب ومخطئ، وخير الخطائين التوابون. أنا ممكن أسجل بعض المؤثرات الصوتية البسيطة عشان تعيشوا معايا أحداث القصة، ويلا بينا نسمع القصة. قصتنا حصلت في سنة 2021 في ليبيا في مدينة كاباو، والقصة دي معروفة في ليبيا يعني. كان في أسرة مكونة من راجل وزوجته وأولاده الثلاثة. الراجل اسمه عمرو شايب، وأولاده اسمهم أسامة وفاضل وسعيد. أسامة الكبير مواليد سنة 1982 وعمره حوالي 39 سنة، وفاضل مواليد 1985 وعمره 36 سنة، وسعيد مواليد سنة 1995 وعمره 26 سنة. أسامة الكبير وأخوه سعيد اللي هو الصغير كانوا حالتهم المادية تعبانة شوي، ما كانوش شغالين. وكان فاضل الأخ المتوسط كان هو اللي شغال فيهم في قوات الحرس البلدي الليبي، وأموره المادية مرتاحة. وكان متزوج وعنده طفلين، ولد اسمه عمر وبنت اسمها إيليا. وكان فاضل قاعد في شقة قريبة منهم، وكان أبوه وأخواته وأمه قاعدين في بيت عيلة ملك لأمهم. وعشان فاضل كان أحسن من أسامة وسعيد، فكانوا دايما أسامة وسعيد يحقدوا عليه ويخلقوا معاه المشاكل. وأخوهم فاضل معروف عنه إنه طيب، وكان فعلا اسم على مسمى، كان إنسان فاضل. وكانت أمه بتحبه أكتر من إخواته الاتنين، فكانت مسجلة البيت باسمه. ودايما كان فاضل بيخرج هو وأسرته مراته وعياله، ويروحوا مولات وحدايق ويشتري لأولاده ملابس وهدايا ويطلعهم رحلات ويروحوا مطاعم غالية، ومدلع أسرته آخر دلع. وكانت زوجته على طول تنزل صورهم على صفحات السوشيال ميديا ما بين الفيسبوك وانستجرام وتويتر. فكانوا اخواته اللي هم أسامة وسعيد حاسدين أخوهم فاضل ومش سايبينه في حاله. وأمهم في آخر أيامها مرضت وأخدوها على المستشفى، وبعد الفحوصات والتشخيص اتضح إن أمهم مصابة بسرطان في الدماغ. وأبو فاضل وأبنائه أسامة وسعيد حالتهم تعبانة، ما عندهمش فلوس يعالجوا أمهم. ففاضل قال أنا هتكفل بعلاج أمي وهصرف عليها اللي ورايا واللي قدامي عشان ربنا يشفيها، لكن ما تحملتش المرض وتوفت. هنا أسامة وسعيد عملوا مشاكل مع أخوهم فاضل، وقالوا له إن أنت السبب في وفاة أمك، وإن هو قصّر في حق أمه وما صرفش عليها زي ما صرف على أسرته. وقعد يعملوا معاه مشاكل مش عشان أمهم، لأ، عشان البيت اللي كان متسجل باسم أخوهم فاضل. ففكروا في جريمة، فكروا في مصيبة كيف إن هم يتخلصوا من أخوهم فاضل هو وعياله. فأقنعوا أبوهم إن فاضل هو السبب في موت أمهم، وأبوه اقتنع للأسف بكلامهم. في يوم 29/4/2021 في نص شهر رمضان فاضل عزم أبوه على فطار رمضان. قال له يا ابويا تعالى افطر معانا يوم، عيالي مشتاقين لك
وعاوزين يشوفوك ويفطروا معاك. أبوه وافق وراح لفاضل في شقته، دق الباب. الأولاد فتحوا الباب ليه وسلموا عليه وباسهم من هنا ومن هنا، ودخل الشقة. وللعلم يعني، بس عشان ما يحصلش عندكم لخبطة، فاضل مسمي ابنه عمر، وأبو فاضل اسمه عمر، يعني فاضل سمى ابنه على اسم أبوه تكريما لأبوه يعني. لما الأولاد فتحوا لجدهم، جدهم سلم عليهم وباسهم ودخل الشقة، لكن ما قفلش الباب وراه، ودخل سلم على ابنه ومرات ابنه وقعد معاهم منتظرين. مرات فاضل بتحضر الفطار عشان يفطروا. خلصت مرات فاضل الفطار وقدمت الفطار ليهم، ومنتظرين أذان الإفطار عشان يفطروا ويقولوا بسم الله. وهم قاعدين منتظرين الأذان، دخل اتنين عليهم ملثمين ومعاهم سلاح، وأول ما دخلوا ضربوا فاضل برصاصة في راسه، نزل على الأرض ميت. ونفس الكلام ضربوا زوجته وابنه عمر برصاصة، برضه نفس الكلام، كل واحد خد رصاصة في راسه، نزلوا ميتين في الحال. والبنت إليا خافت وهربت على المطبخ، دخل وراها عمها نفس الشيء، برصاصة ضربها في دماغها ونزلت ميت على الأرض. كلهم ماتوا ما عدا أبو فاضل. بسرعة خرجوا من البيت وهربوا. الوالد أبو فاضل مصدوم وقعد يبكي ويلطم ويصرخ، والجيران راحوا البيت اتلموا يشوفوا ايه اللي حصل. شافوا منظر بشع، شافوا الأسرة كلها ميتة على الأرض. قاموا بلغوا الشرطة، وحضرت الشرطة وشافت نفس المنظر البشع، واستغربوا مين عمل كده وقتل الأسرة كاملة وتركوا الأب بس. الشرطة أخذت الجثث يفحصوها عشان يعرفوا مين قتلهم، وبعد الفحص رجعوا الجثث لأبو فاضل وقام بدفنهم وتركوه يعني حوالي 3 أيام ياخد العزاء. وأهل كباو بالكامل حزنوا وراحوا العزاء وعملوا مظاهرات وطالبوا بإعدام القتلة. وبعدين الشرطة طلبوا أبو فاضل للتحقيق عشان يعرفوا القصة منه. قال لهم حاضر. راح وحققوا معاه. وأول ما سألوه يا أبو فاضل، أنت تشك في حد قتل ابنك وأسرته؟ قال لهم لا. قالوا له طيب ابنك بينه وبين حد عداوة أو مشاكل؟ قال لا. قالوا طيب مين ممكن يقتل ابنك وعياله كده؟ قال لهم معرفش. فتركوه واستجوبوا جيرانه وسألوهم مين يا جماعة ممكن يكون يفكر يقتل فاضل؟ قالوا له ما نعرفش. طيب فاضل عنده عداوة مع حد أو هو إنسان بتاع مشاكل؟ قالوا له والله فاضل إنسان طيب ومحترم وما عندوش أي مشاكل مع حد، لكن كان في دايما خلافات مع أخواته اللي هم أسامة وسعيد. هنا الشرطة شكت في الموضوع، شكت في اخواته، كيف كان عنده مشاكل مع اخواته وابو فاضل ما بلغهمش بالمعلومة دي. فطلبوا ابو فاضل تاني مرة للتحقيق وسألوه يا حاج، انت قلت ان ابنك ما كانش عنده مشاكل مع حد. قال نعم. فقال له الضابط طيب احنا سألنا الجيران وقالوا ان هو كان عنده مشاكل مع اخواته، وان انت اول مرة تفطر عند ابنك في اليوم ده، وانت ما بلغتناش بالمعلومات دي. هنا ابو فاضل ارتبك ووشه احمر وبان عليه الخوف والقلق والارتباك. الضابط حس انه مخبي شيء. ابو فاضل رد قال كانت مشاكل عادية بين ابني فاضل واخواته، وبيتكلم وهو مرتبك. الضابط طيب انت مش متعود انك تفطر عندهم، ليه الليلة دي بالذات وقت ما فطرت عندهم حصلت الجريمة دي؟ ومع ضغط الضابط في التحقيق عليه، اعترف ابو فاضل بكلام صدم الضابط. قال يا سيادة الضابط، اللي قتل ابني اخواته، وانا مش قادر اقول كده عشان ما اخسرش عيالي كلهم. الضابط مصدوم من كلامه. كيف يا حاج أولادك هم اللي قتلوا أخوهم؟ معقول عيالك يقتلوا أخوهم؟ قال له نعم يا سيادة الضابط، عياله هم اللي قتلوه. الضابط أمر بالقبض على أسامة وسعيد. وطلع البكا والصريخ اللي عمله أبو فاضل فيلم هندي عشان محدش يكتشف الحقيقة، لكن ربنا سبحانه وتعالى يمهل ولا يهمل. وتم القبض على المجرمين بالفعل. في الأول الأخوين اللي هم أسامة وسعيد أنكروا الجريمة، لكن لما قال لهم الضابط ما تحاولوش تنكروا يا جماعة، أبوكم اعترف عليكم بالحقيقة خلاص، وانتوا اللي قتلتوا أخوكم، قال إن انتوا اللي قتلتوا أخوكم وأسرته بالكامل. هنا اعترفوا بالجريمة وقالوا كل حاجة. أسامة قال
إن هو فعلا اللي قتل أخوه عشان هو السبب في موت أمه. طبعا ديت الحجج اللي كان بيقولوها للضابط إن هو سبب موت أمهم، وهو اللي جاب لها جلطة لأنه أكل ورثها وما كانش بيصرف عليها. يعني كل اللي عمله فاضل هم عكسوه، فقال أسامة قتلته هو وأسرته عشان ناخد كل حاجة، ناخد حقنا. وسعيد قال نفس الكلام، وقال إن صاحب الفكرة هو أخوه أسامة. يعني أسامة رأس الأفعى والعقل المدبر للجريمة دي. وما دام إن هم فتنوا على بعض، أبوهم فتن عليهم واعترف بالجريمة، هم برضو يعني دخلوه في الجريمة وبرضو اعترفوا على أبوهم، قالوا برضو إن أبونا ساعدنا في الجريمة. طبعا أنا كنت قايل في بداية القصة إن الإخوات التلاتة بينهم مشاكل وما بيحبوش فاضل. فلو جه في مرة مثلا أسامة وسعيد حبوا يروحوا لأخوهم فاضل في يوم من الأيام، ما كانش هيدخلهم البيت. عشان كده أبوهم لما دخل يفطر مع ابنه فاضل وأحفاده فتح الباب، أو بمعنى الأصح يعني ساب الباب مفتوح ما قفلوش. ليه؟ علشان يسهل دخول الإخوات لأخوهم فاضل ويقتلوه هو وأسرته كلهم. على طول قبضوا على أبوهم أبو فاضل، واعترفوا أيضا إن في واحد رابع كان معاهم في الجريمة دي اسمه محمد عبد الله الهبيل، ولقبه تشيواوا. معرفش تشيواوا ده اسم بني آدمين ولا اسم كلب، لكن هو اسمه تشيواوا. بسرعة قبضوا على تشيواوا، واعترف إن ساعدهم في الجريمة وإن هم عرضوا عليه مبلغ من المال ووافق. وطلع إن هو مجرم قديم وهربان من السجن ومتهم في قضايا. وكان هناك مظاهرات كبيرة في كاباو يطالبوا بإعدام المجرمين، حسبي الله عليهم. وتم الحكم عليهم بالإعدام. يعني معقول يا جماعة في الأيام دي ناس حقيرة للدرجة دي يقتلوا أخوهم عشان بيت، يخسروا دنيتهم عشان الطمع؟ يا جماعة كل واحد يقول الحمد لله وما يحقدش على حد. والله الحقد بيودي للهلاك زي ما انتوا شايفين. وبعدين ايه ذنب الأطفال في الموضوع؟ وايه ذنب زوجة فاضل في المشاكل اللي بين فاضل وأسامة وسعيد؟ يعني في مشاكل بينكم كأخوات، حلوا مشاكلكم بينكم وبين بعض، ما تدخلوش الأطفال في الموضوع ولا حريمكم في الموضوع. وخلصت قصتنا يا حبايبي، وما تنسوش والله يقول اشتراك. والحمد لله في البدء والختام، والصلاة والسلام على خير الأنام. سلام.